الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت يحيي ويميت يحيي ويميت يحيي ويميت والله على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر هو الأول والآخر والظاهر والباطن والظاهر والباطن والظاهر والباطن والظاهر والباطن والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وهو بكل شيء عليم. وهو بكل شيء عليم. وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض هو الذي خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى في 6 أيام ثم استوى على العرش في 6 أيام ثم استوى على العرش. तो पढ़ना फी सित्ताती इथे नहीं सित्ताती, करना सित्ताती। यहाँ पर नहीं खींचना इसको फी सित्ताती في 6 أيام ثم استوى على العرش في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها ما يلج في الأرض وما يخرج منها. وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم. وهو معكم أينما كنتم. आपने यहाँ पर एक और गलती की वाह हुआ माकुम नहीं है वाह हुआ माकुम जल्दी पढ़ना. वो معكم. जल्दी पढ़ रहा है वहुव माकुम ऐनमा कुंतुम وهو معكم أينما كنتم. वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور وهو عليم بذات الصدور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور وهو عليم بذات الصدور ما شاء الله ما شاء